والله يا اخي خلص يا اخي خلص يا اخي والله. رايح ايش عم شايفني شو عم احكي لي انا؟ شو عم اكل خرا؟ امبارح 23/9 حفظ نظامك هو الامن.